بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا بسم الله الرحمن وكواعب أترابا وكأسا دهاقا جزاء
بسم الله الرحمن الرحيم وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا الله كذا ما شاء الله جيد جميل الله لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء
هذا الجمال كيف الجمال ما شاء الله ذلك اليوم الحق لا شك فيه ما شاء الله فمن شاء اتخذ إلى ربه أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت
ويقول الكافرون